عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا في أفضل حال. اليوم خصصت لكم الحصة لإنجاز مراقبة مستمرة الأولى للأسدس الأول. إذا في هذه الحصة سوف تتعلمون كيفية إنجاز هذه التمارين وكيفية التعامل مع هذه الأسئلة. إذا لنبدأ على بركة الله. التمرين الأول، السؤال: ضع وأنجز. إذا كما تلاحظون معي لدينا هنا العمليات الأربع: عملية الجمع ثم الطرح ثم الضرب ثم القسمة. إذا لدينا هنا حدان: الحد الأول ثم الحد الثاني. إذا نقوم بكتابة الحد الأول ثم يليه الحد الثاني. لكتابة الحد الثاني نبدأ دائما من اليمين: الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، والمئات تحت المئات، والآلاف تحت الآلاف. إذا 8 زائد 2 تساوي ماذا؟ تساوي 10. أكتب الصفر أحتفظ بواحد. 3 زائد 3 تساوي 6 زائد 1 تساوي 7. 6 زائد 4 تساوي 10. أكتب صفر أحتفظ بواحد. 7 زائد 9 16 زائد 1 تساوي ماذا؟ 17. أكتب 7 وأحتفظ بواحد. 3 زائد 2 تساوي 5 زائد 1 تساوي 6. إذا حصلنا على هذا المجموع 67,070. الآن ننتقل إلى عملية الطرح. إذا أيضا عملية الطرح لدينا الحد الأول ثم الحد الثاني. إذا نكتب الحد الأول ناقص الحد الثاني: الوحدات تحت الوحدات، العشرات تحت العشرات، والمئات تحت المئات، ثم الآلاف تحت الآلاف. 5 ناقص 4 تساوي ماذا؟ تساوي 1. 3 ناقص 8 لا يمكن، السالب أرد السالب تصبح 13. 13 ناقص 8 تساوي 5. أكتب 5. 7 ناقص 4 تساوي ماذا؟ تساوي 3. 8 ناقص 7 تساوي 1، و9 ناقص 1 تساوي 8. إذا حصلنا على هذا الفرق. الفرق المحصل عليه هنا هو 81,351. الآن ننتقل إلى عملية الضرب. إذا لدينا 2738 في ماذا؟ في 97. إذا لدينا هنا رقمان: 7 في 8 56. أكتب 6 وأحتفظ ب5. 7 في 3 21 زائد 5 26. أكتب 6 وأحتفظ ب2. 7 في 7 49 زائد 2 51. أكتب 1 وأحتفظ ب5. 7 في 2 14 زائد 5 19. 9 في 8 تساوي، الانتقال إلى السطر الثاني دائما أضع النقطة تحت رقم الوحدات. 9 في 8 تساوي 72. أكتب 2 وأحتفظ ب7. 9 في 3 27 زائد 7 34. أكتب 4 وأحتفظ ب3. 9 في 7 63 زائد 3 66. أكتب 6 وأحتفظ ب6. 9 في 2 18 زائد 6 تساوي 24. إذا سنقوم هنا بعملية الجمع: 6 زائد نقطة أو فراغ تساوي 6. 6 زائد 2 8. 1 زائد 4 تساوي 5. 9 زائد 6 تساوي 15. أكتب 5 وأحتفظ بواحد. 1 زائد 4 تساوي 5 زائد 1 6. و2 زائد لا شيء فراغ تساوي 2. إذا حصلنا على ماذا؟ الجداء. هذا يسمى بالعامل الأول وهذا العامل الثاني. لقراءة هذا العدد نقوم بتجميع 3 بدءا من اليمين. إذا حصلنا على الجداء 265,506. الآن ننتقل إلى عملية القسمة. القسمة كما تعلمون أنها تتكون من 4 عناصر: من المقسوم، مقسوم عليه، ثم الباقي، ثم الخارج. إذا نكتب هنا 297 مقسومة على ماذا؟ على 27. إذا نأخذ هنا 29 وهنا 27. نقول أن 29 مقسومة على 27 كم تساوي؟ تساوي 1. إذا سوف نقوم بضربه هنا في 1. 1 في 27 تساوي 27. 9 ناقص 7 تساوي 2، و2 ناقص 2 تساوي 0. بقيت لدينا 2. هل يمكن قسمة 2 على 27؟ لا يمكن، لأن 2 أصغر من 27. لهذا سوف نقوم بتنزيل 7. إذا 27 قسمة 27 تساوي أيضا 1. إذا 27 في 27 تساوي ماذا؟ 27 في 1 تساوي ماذا؟ تساوي 27. إذا 7 ناقص 7 0، و2 ناقص 2 0. إذا العملية كيف هي؟ الباقي بقي لدينا 0 والخارج يساوي ماذا؟ 11. عندما تكون الباقي يكون في الباقي 0 نقول أن العملية كيف هي؟ مضبوطة ومنتهية. هل واضح؟ يمكنكم إيقاف الفيديو وماذا؟ وإنجاز هذه العملية ثم تشغيله للتأكد من صحة جوابكم. إذا بما أن كل شيء واضح ننتقل الآن إلى التمارين
2. السؤال: اكتب الأعداد التالية بالأرقام والحروف. بالنسبة لهذه الأعداد المكتوبة بالأرقام ثم سوف نقوم بكتابتها بالحروف والعكس الصحيح. أنكم تعرفتم عليها في الدرس السابق: الأعداد الكبيرة أو أعداد الصحيحة الطبيعية، الملايين ثم الملايير. إذا لدينا العدد الأول مكتوب بالحروف، نحن سوف نقوم بكتابته بالأرقام. إذا لدينا 3 ملايير و175 مليونا و300. إذا لدينا فصل الملايير، فصل الملايين، ثم فصل الوحدات البسيطة. إذا نكتب 3 ملايير. إذا نكتب هنا 3 ملايير و175 مليونا. إذا 175 ماذا؟ مليونا و300. إذا و300 ماذا هنا؟ ماذا تلاحظون معي؟ هل يوجد فصل الآلاف؟ فصل الآلاف غير موجود. عندما يكون أي فصل غير موجود نقوم بتعويضه بماذا؟ بالأصفار. إذا سوف نقوم بوضع 3 أصفار، لأن فصل الآلاف يوجد فيه كم من رقم؟ 3 أرقام: وحدة وعشرة ومئة. ثم نكتب 300 على هذا الشكل. إذا كما تلاحظون معي هكذا يتم كتابة هذا العدد الأول. ونقوم الآن بقراءته. نقول 3 ملايير و175 مليونا. أين هو رقم أو أين هو فصل الآلاف؟ غير موجود. إذا يعوض بالصفر مباشرة. انتقلنا إلى فصل الوحدات البسيطة و300. إذا قمنا بتجميع 3 بدءا من اليمين، إذا فصل الوحدات البسيطة، فصل الآلاف، فصل الملايين، ثم فصل الملايير. الآن ننتقل إلى العدد الثاني المكتوب بالأرقام. نحن سوف نقوم بكتابته بالحروف. إذا لدينا هنا 8 ملايين و42 ألفا و43. إذا يكتب هذا العدد 8 ملايين و42 ألفا و43 على هذا الشكل: 8 ملايين و42 ألفا و43. للتأكد نقوم بتجميع 3 بدءا من اليمين. إذا 3 الأولى فصل الوحدات البسيطة، 3 الثانية فصل الآلاف، وفصل الملايين يوجد رقم وحدات أي رقم واحد. إذا 8 ملايين و42 ألفا و43. هل واضح كيفية كتابة هذه الأعداد بالأرقام ثم بالحروف؟ الآن ننتقل إلى التمرين الثالث. إذا السؤال: أقارن. إذا كما تلاحظون معي لدينا هذه الأعداد لنقوم بمقارنتها. يمكنكم إيقاف الفيديو، مقارنة هذه الأعداد، ثم تقومون بتشغيله للتأكد من جوابكم. إذا قبل المقارنة كما رأيتم معي في الدرس سابقا، قبل المقارنة نقوم بحساب عدد أرقام لكل هذه الأعداد. إذا 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5. إذا ماذا تلاحظون؟ هذا العدد يتكون من 6 أرقام وهذا العدد من 5 أرقام. إذا العدد الذي له أكبر عدد من الأرقام هو العدد الأكبر، والعدد الذي له أقل عدد من الأرقام هو العدد الأصغر. إذا مباشرة بما أن هنا 6 و5 نقول 6 أكبر من 5، وبالتالي سنضع الرمز الأكبر. إذا 376 ألفا و398 أكبر من 27634. لدينا هذان العددان لنقوم بماذا؟ بحساب هذه الأرقام لكل من العددين. إذا 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 6. إذا لهما نفس عدد الأرقام. إذا لنقوم الآن بمقارنة فصلي الآلاف: 876 876. بما أنهما متساويان ننتقل إلى فصل الوحدات البسيطة. إذا لدينا رقم المئة 3 ورقم المئة هنا 2. إذا لدينا 3 و2، من الأكبر؟ 3 أم 2؟ بطبيعة الحال 3، وبالتالي سوف نضع الرمز الأكبر ونقول 876 ألفا و395 أكبر من 876 ألفا و234. ننتقل الآن إلى هذين العددان. لدينا هذه العدد يتكون كم من رقم؟ 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5 6. مباشرة نقول أن 5 أصغر من 6، وبالتالي سنضع الرمز الأصغر ونقول 27394 أصغر من 876304. الآن ننتقل إلى أرتب الأعداد التالية ترتيبا تزايديا. ماذا نعني بتزايديا؟ نعني تزايديا من الأصغر إلى الأكبر، تزايديا إلى
الأكبر. إذا من الأصغر إلى الأكبر. إذا قبل الترتيب أيضا نقوم بماذا؟ بحساب عدد أرقام هذه الأعداد. إذا لدينا 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6. إذا سوف نقوم بما أن تزايديا من الأصغر إلى الأكبر نقوم ببدء بماذا؟ بالأعداد التي لها أقل عدد من الأرقام وهي التي تتكون من 5 أرقام. إذا سنبدأ من هنا. لدينا 37 و 21. من الأصغر 3 أم 2؟ بطبيعة الحال 2. إذا سوف نقوم بكتابة 21630. كيف هي أصغر من 37634. أيضا كيف هي أصغر من ماذا؟ لدينا هنا 237 وهنا 376. من الأصغر؟ بطبيعة الحال 237. إذا 236638 أصغر من ماذا؟ من 376324. إذا حصلنا على هذا الترتيب. 21730 أصغر من 37634. 37634 أصغر من 237638. و 277638 أصغر من 376324. هل واضح؟ إذا الآن ننتقل إلى التمرين الرابع. حول إلى الوحدة المطلوبة. في هذا التمرين سوف تقومون بالتحويل حسب الدرس الذي رأيته معي سابقا باستعانة بجدول التحويلات. إذا لدينا هنا المليمتر أي قياس أطوال، مليغرام قياس كتل، والديسيمتر مربع قياس ماذا؟ المساحة. إذا لنبدأ هنا ب 97 ديسيمتر مربع. يمكن ديسيمتر ليس مربع. إذا 97 ديسيمتر يمكنكم رسم جدول التحويلات في ورقة الوسخ، ويمكنكم إيقاف الفيديو والتحويل وبعدها ثم تشغيله للتأكد من جوابكم. إذا 97 ديسيمتر مربع كم ستساوي بالمليمتر؟ ستساوي 9700 مليمتر. ننتقل إلى 17 الديكاغرام. إذا هنا سنقوم بكتابة جدول أو رسم جدول التحويلات لقياس الكتل. إذا 17 الديكاغرام كم ستساوي بالميليغرام؟ ستساوي هذا الشكل. إذا لقراءة هذا العدد الكبير نقوم بتجميع 3 بدءا من اليمين. إذا سيقرأ 170,000 مليغرام. وأخيرا لدينا 18 متر مربع أي قياس المساحة. إذا نعلم أن قياس المساحة لكل وحدة تنقسم إلى قسمين، يعني عوض خانة واحدة تصبح خانتان. إذا 18 متر مربع كم ستساوي بالديسيمتر مربع؟ ستساوي 1800 ديسيمتر مربع. إذا هكذا يتم تحويل هذه القياسات، قياس أطوال، قياس كتل، وقياس المساحة بالاستعانة بجدول التحويلات. هل واضح؟ الآن ننتقل إلى التمرين الأخير وهو تمرين 5. إذا السؤال: لدينا النقطة A خارج المستقيم D. أنشئ المستقيم E يمر من A وعمودي على المستقيم D. ماذا تلاحظ؟ إذا كما تلاحظون معي لدينا هنا المستقيم D. يمكنكم أيضا أخذ ورقة بيضاء ومسطرة ثم الأدوات الهندسية اللازمة لإنجاز هذا أو لرسم هذا المستقيم، وتقومون بكتابة الملاحظة وبعدها تشغيل الفيديو للتأكد من صحة جوابكم. إذا لدينا مستقيم D ونقطة A خارج المستقيم. أنشئ المستقيم E يمر من A وعمودي على المستقيم D. إذا سوف نأخذ في هذه الحالة المزوات كما تلاحظون معي. إذا كما رأيت معي في الدرس سابقا سوف نأخذ المزوات ونضع هذه الحافة على ماذا؟ المستقيم D على هذا الشكل. إذا نبدأ من هنا حتى نصل إلى ماذا؟ لاحظوا معي حتى نصل إلى ماذا؟ إلى النقطة A على هذا الشكل. إذا حصلنا على النقطة A هكذا. إذا كما تلاحظون معي إذا بواسطة المزوات سوف نقوم برسم الجزء الأول لهذا المستقيم. إذا نأخذ المزوات ثم ماذا؟ قلم الرصاص ونقوم برسم نقطة هنا، نقوم بالتقريب إليها على هذا الشكل. كما تلاحظون معي لقد مرت من النقطة A ثم نقوم بإتمامها بماذا؟ على هذا الشكل النصف الآخر ثم نقوم بتمديده على هذا الشكل. إذا نمدد المستقيم. إذا هذا مستقيم اسمه ماذا؟ المستقيم E.
إذا المستقيم أ يمر في نفس الوقت من ماذا؟ من نقطة أ. إذا المستقيم أ يمر من نقطة أ. إذا السؤال: النقطة أ خارج المستقيم T، أنشئ المستقيم أ يمر من نقطة أ وعمودي على المستقيم D. ماذا تلاحظون عندما نقول عمودي؟ رمز ماذا؟ التعامد. كما تلاحظون معي هذه زاوية قائمة. إذا المستقيمان المتعامدان هما اللذان يكونان ماذا؟ يلتقيان في نقطة واحدة ويكونان ماذا؟ زاوية قائمة. رمز الزاوية بالمربع. إذا ماذا تلاحظ؟ إذا ماذا يمكنكم أن تقولون في الملاحظة؟ نلاحظ ماذا؟ نلاحظ أن المستقيم أ الذي يمر من النقطة أ عمودي على المستقيم D. إذا نلاحظ أن ماذا نكتب؟ نلاحظ أن المستقيم دائما نرمز المستقيم بقوسين. إذا نلاحظ المستقيم أ كيف هو عمودي على المستقيم D. إذا دائما رمز التعامد نرمز له بالتي مقلوبة كما تلاحظون، أو كما رأيتم معي في الدرس سابقا أننا نقوم برمز للتعامد بهذا الشكل. إذا نلاحظ أن المستقيم أ بدون كتابة مستقيم لأن القوسين هما عبارة عن مستقيم. إذا نلاحظ أن المستقيم أ الذي يمر من نقطة أ كيف هو؟ المستقيم عمودي، أو رمز التعامد عمودي على المستقيم D. هل واضح كيفية إنشاء هذا المستقيم بواسطة النقطة الموجودة خارج المستقيم، وكيفية تحديد الملاحظة أو كيفية ماذا نلاحظ؟ أننا نقول أن هذان المستقيمان متعامدان حيث أنهما التقيا في نقطة واحدة وكونا زاوية قائمة. هل واضح؟ إذا هكذا أحبائي نكون قد أنهينا حصتنا لهذا اليوم المتعلقة بالمراقبة المستمرة الأولى للأسدس الأول، وتكونوا قد تعرفتم معي على كيفية إنجاز هذه التمارين وحلها، وكيفية أيضا التعامل مع هذه الأسئلة. الآن أودعكم وأترككم في رعاية الله. دمتم في رعاية الله. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وتفعيل زر الجرس والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع جميع أصدقائكم التلاميذ لتعم الاستفادة للجميع. وشكرا لكم. دمتم متألقين يا أحلى تلاميذ، وأتمنى التوفيق لكم جميعا في امتحاناتكم وتكونوا دائما من بين الأوائل. بالتوفيق إن شاء الله.